13 11 2021 موكب الشجر الحماداب ضد انقلاب برهان. بعد تكوين المجلس السيادي الناس طالعة ضد انقلاب برهان. ثوار الشجر الحماداب. 13 11 2021 ضد انقلاب برهان. شوف التنظيم، شوف التنظيم، شوف التنظيم. 13 نوفمبر، مليونية 13 نوفمبر، سير حماداب بداية التجمع للتحرك نحو الوجهة المحددة.